اميمه، حنا جبرتونا رجعنا عندها اليوم نشوفوا كيفاش عامله عندها الاوضاع هنايا. اميمه، مرحبا بنا عندك مرة ثانيه. مرحبا. بعد ما شتي فيديو الحمد لله ديالك شافوه الناس ودعوا معاك الناس، يعني واش الناس دابا حاليا كيفاش كيتعاملوا معاك، كيفاش؟ واحد التفاعل بزاف، لا في الواقع ولا في المواقع. الحمد لله يا ربي، كيجون عندي كيسلموا عليا بحال الوالدين ديالي، ناس كبار ناس صغار، العور صغيورين، كيتصوروا معايا، كيديو من عندي، كيعاملوني واحد المعاملة مزيونه بزاف، كيدعيو معايا. صراحة شي حاجة مزيونه بزاف، واحد احساس مزيون. واحد حاجه، الناس ديال اوروبا واسبانيا وكذا قال لك ان شاء الله غيجيو عندك، واش دابا ان شاء الله رجعوا عندك ناس اوروبا توجد لهم بريوات ولا لا؟ غنوجد لهم اي حاجة بغاوها، غنوجد لهم بريوات اللي بغاو في المال. إن شاء الله. مرحبا بهم يا ان رب. شاء الله. compte ديالها تبارك الله دخلوا عندها بزاف الناس، ولكن واحد الحاجة كنطلبها منكم، راهي ما بقى والو تكمل 100 K، كنتمنى كاملين نكملوا لا 100 K، ولا تكملت لا 100 K ان شاء الله يا ربي ضروري راه نفرحوا معاها ان شاء الله شي حاجة مزيانه. وصراحة الله اميمه، شنو اللي كتبغي تقول للناس اللي كيتبعوك والناس اللي تفاعلوا معاك؟ نقول لهم شكرا بزاف على اي واحد كيتفاعل معايا، على اللي كي partager، على الصفحات اللي كينزلوا، على الكونتات اللي كيدوزوني في stories. شكرا، الله يسهل عليكم كاملين يا ربي، والله يعطيكم ما في نيتكم. اميمه ديال البلاصة ديالها هنا كتواجد، كنتمناو كاملين تجيو تشريو من عندها، نتمناو لها مسيره موفقه. وهذه هي بنت المغربية، وراه هي مادام كتبيع هادشي بحال هكا بعدا كنعطيها السلام، وكنتمنى بزاف البنات يكونوا بحال راهو الخدمة ماشي عيب، وكنعطيها التحية وشكرا بزاف اميمه. دابا نوريكم فين كتبيع اميمه، شوفوا هاد البلاصة هادي فين هي، هاد البلاصة ديالها فين هي اميمه، هنايا فين كتبيع. اي واحد بغى يجينا عندها مرحبا بكم من عندها، يعني ما عندك فين تشري، كتشوف ديك البلاصة تجي هنا قبل ساعة الجبره جالسة هنا، كنتمنى تجيو تشريو من عندها وتفاعلوا معاها. تحياتي اختي اميمه والله يوفقك، السلام عليكم.